I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. واللي فلوب عندي في لي كريم ادغاتونط نتاع لوريال ما عجبنيش الصراحه، دايوغ راه مازال عامر، يعني انا هذا بور موا اي فلوب. دابا غادي ندوز البشره لي ديماكيون و لوسيون و لي ماسك. الوغ بالنسبه للديماكيون اللي كيعجبوني هادو ديال غارني، يعني مازال حيت 3 في واحد. كيعجبني بزاف، كينيطوايي كيديماكيي وتقدري كاع ما تغسليش وجهك، ولكن ما نصحكمش ضروري تغسلي وجهك لانه واخا هكاك تيبقاو البقايا، يعني ضروري تغسلي وجهك. واخا تيقولوا لك ما تغسليش مي انتي ضروري خاصك تغسلي. وسي ما عرفتش مالي مع لوريال، مي هذا لوريال وسي ما عجبنيش، دونك ما هاد لو نيسير تيقول لك نيتوايون حتى هو لي زيو ديالي بغيتو، مي جو لو تروف لي با مال. المهم بور موا يفلوب، نقدرش نبقى نقول لكم يي با مال، مي بور موا يفلوب. مي غارني سي لي بروميي. اوسي هذا ديال مايبيلين حتى هو يفلوب. احسن وحدين انا اللي كيحمقوني ديال ايف روشي وحتى ديال ليدل حتى هما زوينين. هادو اللي تيكون فيهم شويه د الزيت وشويه ديال الماء ميلونجي هما اللي زوينين. ودايوغ كنت ديجا بارطاجيت معكم واحد الوصفه كيفاش ديروا تصاوبوهم راسكم. يعني انا دابا دي فوا هاد القراعي هادو اللي كيبقاو ليا ما كنلوحهمش، كنعاود نوتيليزيهم فاش كندير دي فوا دي تروك في ميزون. يعني انا اللي مصوباهم، كتاخدي غير الزيت وشويه ديال الماء وكتميلونجيه وتيماكيي الفيزاج ديالك، او جو بريفير كاع غير لويل دو كوكو غادي ديماكيي لك احسن. مي كيما قلت لكم ضروري تعاودوا توصلوا وجهكم. من بعد اون فوا كنديماكيي باك هاد اللوسيون طونيك هذا نتاع كلارانس بصراحه زوين بزاف بالكامومي، زوينه زوينه زوينه، وكاع ممكن تقدري تصاوبيها في ميزون. حتى هي كتجي زوينه، غير المده ما كيخصش ديباسي اون سيمين. كاع داكشي اللي كتصاوبو في ميزون ما كيخصش ديباسي المده بزاف. الوغ بالنسبه لهاد لو جيل نيتوايون تاع بودي شوب بور موا يفلوب، ما عجبنيش بزاف. ما تي المهم ماشي من النوع اللي تيعجبني في الغسيل ديالو. المهم بور موا يفلوب. ابري كاين لو جيل نيتوايون هاد لي هاد لا كريم ريباراتريس و اونتي مارك وداكشي الي فلوب نتاع لا مارك ديرما. جي نيتوايون مازال كنستعملو لدابا، تيعجبني جي نيتوايون، مي لا بوماد الي فلوب باسكو ما كاينش كاع هادشي كاع اللي تيقولوا، ما كاينش كاع هادشي. اونتي مارك اونتي لي مارك مازالين باقيين وهي تسالت، مي لو جي نيتوايون ديالها عاجبني. بالنسبه للجي نيتوايون سي ديال كلارانس زوين بزاف هذا البنات. كاع كلارانس الصراحه كاين هذا زعما كاع كلارانس كيعجبني بزاف. كاين هذا كلارانس هذا بور الماسك تي ايدغاتي، تيخلي لا فو بيان ايدغاتي. الا كنت محتاجه لايدغاتاسيون كنتي باغا تيدغاتي دغيا استعملي هذا الماسك هذا زوين. وحتى البيلينغ ديالهم خطير، كنت ديجا وريتو لكم في واحد الفيديو نتاع بريباراسيون للمارياج وكنت بارطاجيت معكم الريزولطا ديالو بحال ديال ايفوليديرم. ديك الريزولطا اللي كتشوفي لا فو بحال كيفاش كتحكي لو كور ديالك. انا هذا هما لي غوماج اللي كيحمقوني. دونك هذا سا بيلينغ دو كريم غوماج فريمون زوين بزاف. هذا اي توب بور مو. Après, une crème pour les mains, hydratation, نتاع NYX. Pour moi, il est flop. ما كتهيدراتيش مزيان sur le moment, mais après c'est tout. الريحه ديالو زوينه، كتعطي بحال ريحه مزهر، كتجيني فيه بحال ريحه مزهر صراحه، والله الا كتجيني بحال ريحه مزهر. pour moi il flop هذا ديال NYX. après aussi هادو ديال افين. en fait هذا الماسك نو هذا الماسك وهذه لا كريم. الماسك هي با مال يعني يعطي 50%، مي لا كريم الي فلوب. بور موا هذه ديال افين الي فلوب هاد لي افين هي توليرون نو توليرونس وي فوالا. هادو بور موا اي سون فلوب. شنو اخر غادي نوريكم؟ وي بور الوغ البنات هذا ديال الوي فيرا. جو سي با البنات كانوا كيقولوا لي واش جربتي لي برودوي د الوي فيرا. فاش جربتهم الصراحه ما بيهم شيء، ما بيهمش. كنت جربت هذا ديالهم زويون بزاف، ولكن هذا ديال نافتا
ما يعني ما كيبقاش 24 اور ومهم بور موا يفلوب وسورتو فيه اونكور بلوس لي برودوي. هذا لي ناتوريل مي بيان مي تسالى ليا وما عاودتش كومونديتو يعني مهم جرب ما عقلتش كيفاش كندير دابا. المهم واحد لا مارك كنت خديتها دابا من باراباماتي ما عقلتش عليها. وسي عندهم هذا الوي فيرست هذا اللي ممكن تستعمليه عده استعمالات. بور موا يفلوب لا الشعر ولا انا اصلا ريحته كتجيني تتقهم وكيجيني بلوس غير الماء. ما عرفتش ان توكا ما بور موا يفلوب هذا يفلوب يعني ما كنت كنستعمله غير باسكو كنقول لا خصني نساليه لان هذيك راه فلوس ما غاديش ناكل هذيك الفلوس اللي تخلي ربما يجيب الله التيسير ورزقك الشعر. فريمون كنت فقست فاش كنت كنستعملو انا كنقول لا ما يمكنش اللوحه ابخي احسن دو سولفون اللي كنستعمل بما انني كندير صباغه بزاف والبنات اللي كيديروا صباغه بزاف ديما باش بغيتو تستعملوا دو سولفون خذوه سون اسيتون بلا لاسيتون. حتى هذيك مادونا ولا سميتها اللي كتباع ب 5 دراهم هذيك زوينه انا فيما كنهبط المغرب هذيك هي اللي كنستعمل لان ما فيهاش لاسيتون. اوسي هادو ديال سيان رخاصين وما فيهمش لاسيتون واللي زوين فيهم هاد اللي بشيت اللي غير كتحطي القطن ديالك هنايا وكتبدا كتبركي بلا ما كتبقاي تخوي ولا انت تفك ولا ما تفكش. فريمون عجبني القرعه ديالهم لي براتيك. دابا بالنسبه للادغاتاسيون ديال الوجه الكريم اللي كنت كنستعمل الصراحه عجبني انا باش عرفت هاد لا مارك ناتورا بلي كريم تاع اليدين كنت كنقول لكم زوينين ودايوغ حتى شي بنات كانوا كيستعملوهم بزاف يعني فيما كنت كنشوف في لا فونت بريفي ولا دايرين لهم بروموسيون كنت كنبارطاجيها معكم. من بعد صيفطوا ليا بصراحه بارتناريا معاهم شحال هادي هاد لي كريم ديالهم بور تيستي لي كريم ديال الوجه ديالهم. دونك وحده ديال النهار وحده ديال الليل وهذه اللي زوين فيها اوسي فيها الاس بي اف 30 نتاع النهار. بصراحه كانوا زوينين غير جوست بور لا هيدراتاسيون ديتوكس يعني با بلوس يعني الا كنتي باغا العنايه لشي حاجه اخرى يعني الحبوب ولا هادي دونك نو مي سينو هادو انا بور موا اي سون توب. بالنسبه اوسي كنت كنستعمل هذا الوي بروبوليس نتاع الوي فيرا. بصراحه المشكل ديالو خصو الدوام هادو خصو الدوام يعني ما يمكنلكش تستعمليه غير مره وغادي تحيد منك الحبوب وغادي تحيد لك كلشي كيخصو ديما الدوام. سينو الريحه ديالو زوينه كتعجبني مي كما قلت لكم كيخصو الدوام. بور موا اي حاجه كتبغيها تعطيك النتيجه يعني ما يمكنش يعطيها لك من شهر وش بونس كيدوز اكثر من شهر. من بعد فيتامين سي اللي كنت كنستعمل وتالي ودابا اصلا خصني ناخذ واحد الفيتامين سي دونك نتاع دكتور براند فريمون احسن فيتامين سي استعملت زوين. مي دابا ما جالسه كنفكر تنقول واش نعاود نرجع ناخذو ولا لا سورتو في هاد الوقيته هادي سي ميو كنستعمل بزاف الفيتامين سي مي هذا كان زوين عندهم. بالنسبه لبيبي كريم هاد ديال لوسيتان كنستعملها طول لي جور دايوغ حتى هلكتها تيرمو عجباتني بزاف كتخلي لي لابو اون فيت ناتوريل وفي نفس الوقت انا راني نستعملها بيبي كريم. سينو كاين هذه ديال ماك هذه دي فلوب. شنو كيعجبني انا عند ماك شنو كناخذ عندهم لي روج الير سي توب وهاد لي بودر هادو دايوغ حتى هادي نيت كليتها لي بودر برونزونط ولا لي بودر كاملين جينيرالمون لي بودر ديالهم اي سون توب بور موا. ابخي بالنسبه للماسكارا دونك هادو نتاع مايبيلين زوينين بصراحه دايوغ ديجا تسالاو وكاينين هادو ديال كيكو. مالوغوزمون انا بور موا هذا يفلوب ما عجبنيش ما لا الشيسه ديالو لا مهم بور موا انا هذا يفلوب وحتى هاد بيغ هاد فولوم بيغ هذا حتى هو ما عجبنيش. بور موا هاد لي دو نتاع ايسونس اي سون فلوب. دابا غادي ندوز لواحد واخر حاجات اللي غادي نبارطاجي معكم. جو بونس كو كثرت عليكم بزاف لي برودوي باش ما نطولش عليكم في لا فيديو. هادو ديال لو كور صراحه هذا كنت خديتهم عند اسماعيل وهذه فيكتوريا سكريت. صراحه فيكتوريا سكريت ما كاينش ما احسن منها بور لو كور هما لي توب اللي كاينين. سينو كاينه هادو مي مالوغوزمون دغيا كيمشي الريحه ديالهم كتكون غير ديك الساعه مي دغيا كيمشي. دونك انا شنو كنستعملهم قبل ما ندخل الفراش هي اللي كنرش على الفراش
كتعجبني بصراحه، حيت هي داك لو مومون غير ديك الحشيه اللي كتحشي في الفراش كتشمي واحد الريحه زوينه. سينو بور لو كور اي لي فلوب ما كتشدش انا الصغاريت. ما نسيت اخر حاجه، هاد لو سورسيل نتاع الحجبان اللي تسالى ليا به، كنت كنتخاصي الحجبان الكريون ديالهم زويون، ولكن دغيا تيبرد، يعني ما كتقدري بور موا يفلوب، بور موا يفلوب كتخاصي به شويه مي ابري دغيا كيبرد. والمشكل ديال هاد لي كريون دغيا كيتهرسوا، يعني اون فوا كتزيدي منه هكا كتبقاي كتخرجي منه شويه كيخص تردي البال غير البلاصه اللي غادا تخاصي بها، سينو دغيا كيتهرسوا. هما زوينين باش كترسمي حاجب شفره بشفره، مي سينو دغيا كيتهرسوا. ابري احسن او كريون بور لي ليفر اللي تيبقى حتى في الماء تاكلي وكلشي وكديريه اون باز، كاين هذا نتاع بيكي سايج اللي زويون، ولكن حتى هو عنده هذا المشكل هذا دغيا تيتهرس الا خرجتي بزاف. هذا هي الحاجه الوحيده اللي فلوب بور موا عندهم. كنفضل هادو ديال نيكس اللي كيكونوا على هذا الشكل هكا، تعجبوني هادو كاع هاد لي كريون نود باش كنديرهم كاين باز باش كنخاصي لي ليفر ديالي. سينو كنت كنستعمل هادو نتاع باليا اللي كنديرهم بور لي زيو اي بور زعما هنا تحت العين وحتى الشنايف او الشفتين او لي ليفر، يعني كيخليهم جوست ان سيروم تي ايدغاتيهم ان فيت، غير جوست ان سيروم تيعطيهم واحد علاش كنقول لكم مي جوست ان سيروم، يعني ماشي كيخليهم بيان ايدغاتي لي ليف، ولكن كيخص ديريه وديري اون كريم ايدغاتونط بحال اللي كديري الوجه، كديري سيروم وعاد كديري اون كريم ايدغاتونط. هادو زوينين بصراحه، فيما كنمشي لالمانيا كناخذ منهم. وخديت حتى من هاد لا مارك نيت، خديت الماسك ديال الوجه حتى هو تيعجبني. وغادي نكون ساليت معكم في هاد الفيديو هادي، كنتمنى نكون بارطاجيت معكم لي برودوي ونكون شرحت لكم لي برودوي، قلت لكم مون افي على هاد لي برودوي. ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو باش ما تملوا شي منها، ونكون عطيتكم اون ايدي في لي برودوي الا كنتو باغيين تاخذوهم. وقولوا لي حتى نتوما في لي كومونتير شنو كتستعملوا، شنو اللي ما عجبكمش وشنو اللي جربتوه وانا قلت زوين وانتوما ما وافقكمش. قولوا لي، المهم قولوا لي الاراء ديالكم. ولا بغيتو نيت اونكور بحال هاد لا فيديو هادي ما تنساوش قولوها لي في لي كومونتير باش نعاود نجمع لي برودوي ونبارطاجيهم معكم. ان توكا انا كتعجبني كيعجبني هاد النوع من هاد الفيديوهات، لان كان وميمطون كنتفكر هاد لي برودوي شنو جربت شنو ما جربتش، ان توكا انا تيعجبوني. المهم كنتمنى الفيديو تكون عجباتكم، كنقول لكم البروشان فيديو. لو كنتم مازال ما درتوش ابوني للماشين ولا اول مره كتشوفوني كنقول لكم مرحبا بكم، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد. وكنقول لكم باي باي.